في la vidéo اللي فاتت درنا ال sensor والانواع نتاعو، اللي ما شافهاش راه يضرب عليها طلة باش يفهم مليح ويجي يكمل معنا la vidéo. هذه la vidéo بربي ان شاء الله راح نهضروا على ال Micro Four Thirds، هو نوع من انواع ال sensor، وشي المميزات وشي العيوب اللي فيه. Restez la fin تاع la vidéo، ما تنساش abonner سيدي la vidéo تبع معايا. ال Micro Four Thirds هو نوع من انواع ال sensor، هو اصغر حجم عندنا في ال sensor. يجي الحجم نتاعو، الابعاد نتاعو 17.3 في 13 bien sûr millimètres. المميزات نتاعو la plupart ولا كلهم بدون استثناء، ال Micro Four Thirds تجي l'appareil photo بزاف صغيرة وخفيفه، تما تساعدك في الخدمة surtout تاع la vidéo. حاجة ثانيه، عنده تثبيت بصري IBIS ممتاز جدا و autofocus يعتبر مقبول، ما يساعد بزاف ال youtubeurs، الجماعة اللي يخدموا ال vlogs. Par exemple انا شريت عدسة 300 ملم، كي نركبها في ال Micro Four Thirds شغل راهي عندي عدسة تاع 600 ملم. السلبيات نتاعها fois deux كي عاد ال sensor صغير. الحاجة الثانيه، في الاضاءة تنقص ال qualité تثبت الحجم تاع ال sensor. كما حكينا في la vidéo اللي فاتت، ال sensor كل ما يكبر كل ما يستقبل الاضاءة اكثر. وصلنا la fin تاع la vidéo، تنساش abonner سيدي la vidéo، ونتلاقاو في l'épisode الجاية. سلام.